شنو رأيك اخويا في الراجل اللي ما كيخرجكش ويلاه تزوجنا وحتى حاجة ما تعجبو فيا، عييت نقاد وهو غير منفخ. راجل راه حازق هذاك. وانتي شوفي نقول واحد القضية اختي، شوف دابا ملي كتكوني ملهوفه على الزواج، ملي الزواج ديالك كيدخلوا فيه ناس ومالو راه كيبان مزيان، وتتيا سيري لدارك، فهمتي؟ راه كيكون بحال ما هكا، حيت هذا ماشي زواج هذا، فهمتي؟ هذا زواج ديال واحد هرب عليه الكار، شد في وحده وبجوجهم وغاديين. سي زواج هذا النهار الاول انت باغا تخرجي وهو ما باغيكش تخرجي، فهمتي؟ هادشي كيبان من الاول اختي. راه دار واحد الفترة ديال التعارف كتعرفي فيها شكون هو داك الانسان اللي معاك، ماشي حنا تنتزوج عاد باش باغي نكتشف. انت اش غتكتشفي؟ راه 90% ديال العيالات كيصحاب راسهم مطورات، كتقول انا نتزوج بيه ونكتشف ولا ندير العالم ديالي. الا درتيه سيلي ليا والله حتى غتعيشي في داك الشيء اللي باغي هو، عمري قلبك بالله. اش غتكتشفي؟ عا قولي لي اش باغا تكتشفي في راجل حازق؟ اش بغيتي تكتشفي فيه مثلا؟ اش غتكتشف؟ الله يهديك اختي، الله يهديكم من الهضرة الخاويه اللي باين باين، اللي كاين كاين. دابا تاع الله، دابا حنا غنهضروا في هادشي. ودابا هذا اللي عندك تي، هادشي اللي كتقولي فيه تيا بالنسبة لي هاد الساره، و70% ديال المعقدين بالنسبة لهم تيا خاص بوك العصا، فهمتي؟ هذا هو التفسير ديال هذاك اللي مجوجه بيتي. شنو هو؟ حنا بقى لينا على الخروج دابا، حنا سالينا كلشي. حتى راه شوفي، راه هاد الامور هادي راه ما كيقدش يديرها اي واحد. الراجل اللي كيحب الحياة وكيحب ان ولادو يشوفهم سعداء، راه ماشي اي واحد عنده هاد القدرة يديرها، فهمتي؟ راه ما جاتش بالفلوس، ولكن ماشي اي واحد يبغي يشوف مرته فرحانة وولده فرحان. وفي بعض الاحيان كيسمح في راسو كاع على قبل انهم يكونوا فرحانين وانهم يكونوا ما يحسوش بالنقص في هذوك l'entourage اللي هما فيه، فهمت؟ راه ماشي اي واحد يقد يدير هادي. واحد الملكة عند الرجال الحقيقيين تجاه عيالاتهم، حيت هاد المراة اللي كتعيش مع هاد الراجل هي اللي عندها القدرة انها تحس بالامان. المراة كتحس بالامان ملي كتشوف انه راجل طموح على انه يسعدها. ملي كنقولوا سعدها، مالين هو ما داير والو في حياته، كيقول لك هذاك راه حاكم عليه، حاكم عليه هذاك، تا مالو مقابله مالو على هاد الحالة كاملة، تا وانت حازق ما تقدير والو اصلا، فهمتي؟ ولا عطيناك الفلوس غتمشي تحكم عليك هريبه في كباري، هريبه في كباري غتحكم عليك صافي بلا ما نبقاو نهضر، حيت انا كنعرفكم. كيخلي مرته مسدود عليها في الدار، يعمر ليها الثلاجة، حيت الهدف ديالو في الزواج هو يعمر الثلاجة. 90 واحد 40% الهدف ديالهم في الحياة شنو؟ bloquer لي هادي اللي كتقول لي بغا بابا بغا 9، bloquer هادي اللي كاتبه السؤال بحال ما copier coller، bloquer هي الاخرى، سمعتيني؟ واحد 40% الهدف ديالهم شنو هما من الزواج؟ هو يعمر لك الثلاجة وينكحك صافي، الله يعاون. اجي تي نبلوكيك، فين هي؟ فين هي اللي بابا بغيت؟ جيتي والله لا بقيتي عندي بالرب جيان، سيري bloque، يلا الله يعاونك. مرة أخرى جي دخلي ال live وديري لي 9 تعاليق كايناتي مالين ورا أخرى طورتي على هادو، فهمتيني يا الأستاذة؟ رانا كنقول لكم شحال من مرة فهموا العقلية ديال الراجل، وانتي خليني من دوك الشعارات الخاوية، خليني أنا ما يخصك معايا خير. واش تي واخ كيشد 5000 درهم وانتي كتقولي معاه ما خاصك خير؟ ترى المدرسة بوحدها ديري النص ديال ال mandat، إلا ولدتي عجوج دراري ودخلتيهم لل privé راه غادي نص ديال ال salaire يحطهم عليه، فهمتيني؟ شوفي واحد منطقي، خليني من الاوهام والاحلام. واش تي مصاحبه مع عام عام وما تزادش عليه حتى قميجه وغتفرحي ليه هذا ملي غتزوجي بيه، وانتي كتشوفيه صبابطو، كتشوفي تليفونو ما مبدلش، ال recharge يصيفط لك appelle-moi، راه حيت ما جاتش شوفي راه قسما بالله راه ما جاتش بانني عندي الفلوس ندير، جاتني بانني انا عندي الرغبة في واحد الحاجة ندير. حيت ربي ملي كيشوفك على انك انت غادي في واحد الطريق صحيح وعندك هدف كيرضي رب العالمين ويرضيك انت، كيسر لك. واحد خايف مخلوع وانت باغا تهضري باغا تعيشي الحياة، فين غتعيشيها؟ كي غديري ليها تتعيشي، كي غديري لها؟ اختي شوفوا، حلوا عينيكم، حلوا عينيكم وسدوا ودنيكم. انا كنقولها لكم وغنبقى نقولها لكم، سدي ودنك. الهضرة اللي كيقولها لك كاملة وانت مصاحبه معاه راه 5% اللي فيها صحيح، 5%، 5%. الاستاذة العظيمه، ثقي بيا، حيت انا ما يمكنش ليا غنقول لك النقاط الضعف ديالي وانا مصاحب معاه وانا في بداية العلاقه، غنقول لك انني انا معقد، انني انا باغي أنا. كيدخلك ها هو الدخلة الاولى شناهي؟ شوفي، انا راه كنبغي الاحترام والتقدير. احترام والتقدير تقد عليهم؟ حتى الاحترام والتقدير تقد عليهم؟ الاحترام والتقدير لو كانوا في الرجالة كاع ما يكون هاد المشاكل كامل. هاد جوج امور هادو لو كانوا في الرجاله، واخا يكونوا حازقين، كاع ما يكونوا هاد المشاكل كاع. والله لا كانوا احترام والتقدير. حتى او اسهل حاجة كيقول لك في بداية العلاقه: شوف، انا راه عايز احترام والتقدير وكل المكانة ديالو. ترى هاد الجملة اللي قلتي انت، قسما بالله راه 90% ما يقدوش يديروها. احترام والتقدير، هاي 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 على الاحترام والتقدير. وانا شوفي، انا راه يبدا يمجد في راسو، وانا عز عليا المعقول. المعقول امتى كيبان؟ ملي كتكون تحت الضغط، ملي كتكون واصله لك العظام، تما نشوفك واش معقول ولا ماشي معقول. ما ملي كتكون مرتاح، المعقول ما كيعني لنا حتى شي حاجة ديالك انت. المعقول استاذ ملي تسكنها مع امك وينوض الصداع وتكون عندك القدرة انك تخرج مرتك تا وياها، ماشي تخرجها عند بواها. نعرفك كاين انا. ملي ما يتفاهموش دير حل من راسك. هما اش كيديروا؟ ما يقدش هو يمشي يدير مسؤوليه، يمشي يكريه، لا، كيقول لها انت ما تفاهمتيش مع امي. كيخرجوا من اسهل باب قدامه: ما تفاهمتيش مع امي، c'est-à-dire انت ما مزياناش، c'est-à-dire سيري عند بواك. حنا ما كنقلبوش على دابا شكون اللي ظالم والمظلوم. حنا كنصروا الام في اي حاجه، فهمتي؟ وانا معاه انه ينصر امه في اي لحظه، ما اختلفتش معاه، ولكن بالتي هي احسن، وما تظلمش واحد الانسانه، ما تظلمهاش. نصر امك وبين امك انها هي اللي عندها وانا معاك فيها، ولكن ما تكونش على سبب تعاسة ديال وحده. امي مرتي خاطئه وخاصة تعتذر وكذا، ولكن امي عندي واحد الحل اللي غيرضي الطرفين. دارك هادي، انا غنمشي نقد ب ولادي. والله ما يقدو يديروها، حيت عارفو غيدخل الطريطه ولا يدخل الكريدي. لا، الطريطه حرام وكيضرب في البيره، طريطه حرام تلقاه كيلعب في اللوطو، طريطه حرام كيتفرج في البورنو، طريطه حرام وغادي يزاهي مع صاحبه مع الدريات، طريطه الريبه. في خبارك حنا راه مستعدين نامنوا بشي حاجة مسلكانه حنا، فهمتي؟ واخا يكون ما يصلي ما والو، الربا حرام صافي. هو اصلا ما قاد ياخو يشري حتى garçon وكيقول لك نعاود لك تبكي، فهمتي؟ هاد الامور خاصكم تعرفوها، هاد الامور خاصكم تعرفوها. ما تبقاوش حكاو الواد وبداو ديروا ليا. ملي كطيحي في هاد ال cas وكتكوني سامعه الهضرة ديال كمال باشا، كتبان لك الصورة وكتوضح. تي مشكلة تي امو، اش كديري تي؟ اش كديري؟ غبائك اش كديري؟ كتمشي باغا تشدي فمو وكتحاربي مع مو، انا هي وما تقولش ليا. وتا شريف قولي تعالى نقول لك واحد القضيه، وانا غلطت فمك وانا غنبوس ليها رجليها من التحت وغنبوس ليها راسها وتحيا امك وانا بنت الحرام. علاقتي معاك علاش مبنيه؟ واش الشريف الا ما تفاهمناش حنا في علاقتنا بديناها وقلنا على اننا غنتجاوزوا الصعاب، غنتجاوزوا الامور اللي غتقد تكون صعيبه، منهم انني نختلف مع امك، منهم انك تنزل من الخدمة ما تبقاش خدام، منهم على انك تمرض انت وانا نبقى معاك، منهم انني انا نمرض وتبقى معايا، السراء والضراء. وانت ما درتي حتى خريه، انت ما درتي والو. انت في اول مشكل وقع بيني وبينك سمعتي فيا. على في نظركم نتوما المراة اللي ما كتفاهمش مع الام ديال الدري، واش الحل هو انه يطلقها؟ الحل الوحيد هو يطلقها؟ اي لا لا، الحل الوحيد هو يطلقها الا ما كانش راجل، الا ما كانش قادر على المسؤولية كيطلقك. وكون عيطلقك برجوله ويمشي ويقول لك خذي الحقوق ديالك وانا مستعد. باش تعرفي على ان الخبث ديالو في انه يسمح فيك، حيت اللي باغي ينصر مو على مرته وخاد القرار انه يطلقها يعطيها حقها، على الاقل بقى راجل، تثبت انك راجل. انت كتمشي تصيفط على دارهم وكتقول لها سيري ديري راسك حل، وكتجلس في القهوة حادي قزازب، صافي كتبدا تفهم في الرجاء وفي الوداد وفي الريال، وباغي تبدا تهضر حتى وكدوي. لو كان الحكم بيدي ولد عمي، شيكون كان الحكم بيدي والذي لا رب سواه، تلقى لك حل، نلقى لك فتوى انا نجبدها لك. المراة اللي كيمشي الراجل كيسمح فيها ويقول لها سيري المحكمة دير راسك حل، ندمرك انا، نخليك حياتك كاملة تخدم على قبله، والله تخدم على قبله وعايشة معززه مكرمة، وغتمنى على انك لو كان عاشت معاك في الدار، تمنى لو كان بقات معاك في الدار، حيتاش نفس المسؤولية غنخليها لك، حيت هما كيصحابوك انت ولا غيرك ولا بزاف كيصحابوا على ان الراجل كيطلق حيت تفكير كبوش. 90% اللي كيطلقوا دابا الا هاربين من المسؤولية، والذي لا رب سواه ونتحمل على مسؤوليتي الى يوم الدين. 90% اللي كيطلقوا دابا هروبا من المسؤولية، ضغطوا ماشي رجال. ينقص لي ربي من الحسنات ديالي الى 90% اللي كيطلقوا هروبا من المسؤولية. سالينا بلا ما بقاو تكذبوا، بلا ما بداو ديروا ليا حقه انما هو ما تفاهمتش ليا مع امي، لا جابت امها. تاشري حتى حنا الادوار حنا راه عارفينهم وعايشين فيهم ودايزين منهم. جابت لي امها، لا امها كتدخل فيها، لا ختها كتدخل فيها، لا هي ما عندهاش العقل. انت كنتي راجل كره تبعاتك هي وامها وختها وتباهم يتبعك. كنتي كاين المغرب كله يتبعك. نعاود لك تبكي ملي ما كتكونش قيادي. انا علاش كنهضر بحال ما هكا؟ علاش كنهضر وعلاش ديما غنبقى نلوم الراجل؟ علاش؟ حيت بالنسبة لي انا هو القائد. نهار ما غتكونش انت هو القائد، غتكون انت هو اللوراني، غنهضر مع المراة. يعني المدير العام خاصك تعرف واحد القضية، يكون قائد يخليها تكون قائده عليك، عزل اللي بغيتي. حيت انت في راسي، في نظري انا الراجل number one، القوامة، القيادة، كاع المواصفات معاك. ايوا حنا بغينا قائد بليد، اش بغا نديرو به؟ قائد ما قادش ياخذ قرار، اش بغا نديرو به؟ يعني انت الاستاذ ملي ما كتكونش ناجح في القيادة ديالك، السفينة كيدخل ليها الماء من اي بلاصة. حنا ما كنبقاوش كنقلبوا حنا على منين دخل الماء، حيت السفينة غتغرق. القبطان خاصو يتحمل المسؤولية، نقطة النهاية. وسدينا هذا الموضوع وعاودوه في يوتيوب وتصنتوا ليه. بقيت عليه. الشيف توفيق، تحياتي واخلاصي. هضره خاوية، هضره خاوية. ملي ما كنت انت ما كتكونش قبطان، c'est normal السفينة تغرق. ما كنمشيوش حنا في الحروب كنهضروا مع الجنود، كنهضروا مع القائد. التاريخ ما كيكتبش الجنود في انهم ربحوا الحرب، كيكتب القائد. يعني الاستاذ العظيم، حنا راه غنلوموا الجنرال، ما غنلوموش حنايا جندي بقى ناعس ما هش السيف. لا شريف، انت اللي ما مجندهمش انهم يكونوا معاك في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. فهمتي يا المدير؟ يعني خلاصة هادشي كامل، يا كذب القيادية ديالك، يكون قائد حقيقي، يتوخر هكا، زيد هنا المالينوا، وقف هنا وخليها هي تكون قائدة. اعطيها فرصة انها تكون قائدة. في كاين المشكل؟ ها؟ طيب تعالى. كما تزوجت هادي. طيب تعالى. مزيان تبارك الله. ولاو باغيين يهضروا في كل شيء ولاحوا المسؤولية على المراة، والمراة ولات رجال منهم وما بقاتش عاجباهم. وانا معاه، حيت المراة ملي كتولي رجال منك ما تبقاش تعجبك. شحال من مراة دابا طالع عليها علامة استفهام، كتقول يا كمال. انا راه ما كنخلي ما كندير، وانا زوينه، وانا كذا، وانا ما خاصني. انا كنشوف راسي في المراة مراة حقيقيه. الغلط فين كاين؟ فين كاين؟ في انك درتي شي حوايج ديال الرجاله، في انك انت وليتي كتاخدي قرار خاصو ياخذو هو، في انك انت وليتي كديري خطوات في الحياة ديالك كيديرهم هو، درتيهم انت. يعني الاستاذة العظيمه، ملي انت كتكوني رجل مني، راه من سابع المستحيلات نحس بشهوتي معاك، نحس بانني كاين معاك. كنحس براسي ضعيف، والضعيف كيهرب. كمال تزوجت هادي عامين، هو برا وانا نشوفوا اللي كتقول لك حتى هي برا. بعد تسطينا هادي، حنا وصلنا بهذا الشيء ديال تاني. تعال نشوف هادي اللي تزوجت بواحد برا، واحد برا. نعاود لك تبكي. شحال من وحده دابا واحد في علاقة باقا ما دخلتش معاه في اطار الزواج، وكتشوف فيه على انه ما كاينش الحضور ديالو. الحضور راه مهم الاستاذ، الحضور. ما تبقايش تخلقي راسك اعذار. اللي ما معاكش في الوقت اللي محتاجاه ما غتكونيش معاه مرتاحة. ما تبقايش تخلقي راسك اعذار، ما تبقايش تقارني راسك بناس اخرين دازو من تجارب فاشله. ما تعميش الامر على ان الرجالة ولا لا، كاينين رجاله، كاينين ولاد الناس، ولكن خاصك طيحي على التفكير ديالهم. لكن الراجل اللي ما يمكنش ليه ياخذ امراة غتحسوا بانه ماشي راجل، من سابع المستحيلات. يعني استاذه العظيمه، الدور ديالك كمراه ما تبقايش تزيدي عليه، وفي صالحك، وانا عارف اش كنقول. دورك كمراه ما تزيدي ما تنقصي. اول حاجة كترضي رب العالمين حيت عطاك الوظائف ديالك. ثاني حاجة كتريحي عقلك وبدنك. فهمتي؟ هاد جوج وهاد ثلاثة الحوايج مهمين في انك تعيشي في هاد الحياة وتكملي ان شاء الله في سلم وسلام. متبقاوش تاخذوا ادوار ماشي ديالكم، بركة ما تاخذوا ادوار ماشي ديالكم. ماشي في صالحك كاع يعرفك على انك تقادر ديري كلشي، والله ما في صالحك بالرب. كمال تزوجت هادي عامين، هو برا وانا في المغرب. جا 3 مرات هاد المدة، جا منفخ وحاسب راسو وما مسوقش ليه. كيفاش منفخ؟ اش بغيتي نديرو لك؟ نفشوه لك؟ اش بغيتي نديرو؟ انت شوفي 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 دابا، بغض النظر انه جا منفخ، جا حاس براسو، داكشي شغلو، فهمتي؟ هداك الشيء شغلو، تفكيرو، علاش وكيفاش ما كيهمناش. انتي كزوجة لهاد الانسان مرتاحة ولا ما مرتاحاش؟ صافي سالينا سالينا. لا جي نفشو هو باش ما كاينش هاد الشيء، ما كاينش هاد العقلية، هاد العقلية ما كايناش، تيقوا بيا ما كايناش هاد العقلية. هاد العقلية راه ما بقاتش، راه ما بقاتش انني انا ندير لك كل شيء باش تبان مثالي. اللي مثالي مثالي نهار الاول، رانا كنقول لكم وكنعاود نقول لكم، انتوما كتوليتو كتعاملوا رجالتكم بحال ولادكم. باغا ديري بزاف د الحوايج، باغا ديري بزاف د الحوايج باش يرتاح لك قلبك تجاهه. راه انا اللي خاصني ندير بزاف د الحوايج باش تكوني سعيدة معايا. راه انا دوري هو انني نخليك مرتاحة معايا، مرتاحة ياك. وراه انا اللي خاصني ندير بزاف د الحوايج باش تكوني انت مرتاحة. راه قلبتو الادوار وحلتو، راه وحلتو. انا كنشوف انا وحده كدير بزاف د الحوايج من اجل انها شناهو، باش من اجل انه يشوف فيها. قلت لي مالك كون درتي حاجة وحده من اللي قال كمال الباشا كون راه شافك 50% ديال الرجالة، ماشي هو. الراجل ملي ما كيبقاش يغير عليك خافي على راسك. الراجل ملي كيصيفطك وما كيسولش فيك خافي على راسك. الراجل اللي عارفك غادا لواحد البلاصة مخلطه. وما على بالوش، خافي على راسك. باش نقول لك اللي كاين، كيبقى راجل، كيبقى ان الغيره، الله سبحانه وتعالى قال لك اقتلوا من لا غيره له. ايوا فينا هو هادشي؟ فينا هو هادشي؟ في هادشي اللي معاه فينا هو؟ خويا كمال، راجلي دفع الطلاق، بغى يسكنني مع والديه بزز وانا رافضه، كنا ساكنين بوحدنا وعندنا توأم. دابا شوفي الظروف اللي خلاتكم تاخذوا هذا القرار. كنتو ساكنين بوحدكم ياك، اشنو اللي تبدل خلاه ياخذ هذا القرار؟ هذا هو المهم. حيت دابا انا لا رفضت شي حاجة خاصني نرفضها وانا كنشوف الرفض ديالي صحيح. راجلك تدهورت الامور المادية ديالو وخاد هذا القرار الى حين انه نقول لك سيري سكني معاه، نقول لك على انك تهضري تيا وياه وتقول ليه نسكنو وانا غنخصني نخدم باش نعاونك ولد الناس ونديرو دارنا. انا طموحي بحال ما هكا، ما كنجيش نقول ليه انا ما بغيتش، لا ما يمكنش. راه كنقول لكم انا ما عمرك تقولي لا. واش نقد ندير شي حاجة انا باش نديرو هكا، فهمتي؟ باش ما ناخدهاش عناد، باش ما ناخدهاش الزكير، باش ما ناخدهاش انني انا ملي بغيت ندير واحد الحاجة حيتاش طرا ليا هكا انتيا بعدتي مني، انتيا قلتي لي لا. فهمتيني اختي؟ كاين شوف، راه اي حاجة عندها حل الا جلسنا وهضرنا، راه اي حاجة عندها حل. راه ما كايناش شي حاجة ما عندهاش الحل الا لبشات صحتك. الا لبشات صحتك هذيك الساعة نقول لك اختي خدمي القران وبقاي تصنتي وربي ينزل الرحمة ديالو. ترى اي حاجة عندها حل، خاص يكون عندك هذا المبدا في دماغك، اي حاجة عندها حل، حل يرضيك يرضيه يرضي الطرفين، مهم كاين حل. صافي سالينا. الراجل ملي كيعرفك انتيا على ان اي حاجة عندها حل كيدير بحساب هذه القضية. شريف اي حاجة عندها حل، يرضيك يرضيني يرضينا بجوج، راه كاين حل. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ كاين حل. يعني حنا بلا ما نبداو حنايا نعيشوا الدراما، حيت حنا ولينا كنعيشوا الدراما، حيت حنا ولينا كنسدوا على راسنا بزاف وكنقولوا ما يمكنش. اشري تجلس الارض وتصنت لعظامك، سير صلي واحد جوج ركعات بعدا وجي جلس وقول لي علاش انا قلت مثلا ما غنرتاحش هنا وانت باغي ترتاح هنا. علاش؟ انا راه ماشي رافضه امك. دابا شحال من واحد، شحال من راجل كتقول ليه المراة انا ما بغاش نسكن مع امك، كيصحاب ليه عنده مشكل مع امه، كيصحاب ليه على انه امه ما مزياناش ولا شافتها ما مزياناش. لا، عاد تمالين وعندك الودنين. دابا خاصك تفهم واحد القضية، هذيك الانسانة كتشوف راسها معاك ملكه، والملكة شنو خاصها؟ المملكة ديالها. حنا عارفينك سيد الرجال، ولكن حنا غندخلوا لك القالب بالريط، حيت شتا قد ما مدحناك قد ما كتفرنس، حيت هذا هو القاعدة اللي بغيتكم انا العيالات تفهموها. اشريف راه ما عمرني كنت ضد امك، راه انا كنشوف حيت انت واعر، حيت انت الامير هلابو، انا كنشوف راسي معاك الاميرة هليبه، والاميره خاصها المملكة ديالها بوحدها تقرر فيها وتقول فيها ودير فيها. واش انت يا حبيبي تقدر هادشي؟ وانت ما باغاش ليا امي والمالينوا تجي جلست، حنا ما هضرناش على امك، تخلي امك على راسنا وعينينا. حنا راه امها هي اللي والداها وتخاصمت معاها، امها اللي والداها وتناقشت هي وياها. امك تعفهم الهضرة فين غاده، واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ يعني يا شريف العلاوي ما تبقاش دير لي، ما يكونش عندك هنا حجره. دابا شحال من واحد عنده حجره هنا وكيصحاب راسو راه راجل. حنا ملي كتقول لك المراة راه ما باغاش نسكن مع امك، راه ما كيعنيش انها ما حاملاش امك، وحنا ما محتاجينكش تبين رجولتك في ان مرتك باغا الحرية ديالها، حيت الاستقرار خاصو يكون في سقف فيه انت وهي. علاش نتوما باغيين تبينوا رجولتكم في انكم شي حاجة ما قادينش ديروها وباغيين تبينوا رجولتكم، وانت ما قادش تاخذ قرار، ما قاد لا تكري لا ترهن لا تمشي تنعس في الخلا وتجي تقول لا انا راجل ما بغى اللي ما بغاش امي ما بغيتوش. راه ما يمكنش هاد الهضرة هادي. انا ملي كنشوف امور بحال ما هكا كيهرب ليا، ملي كنجي نشوفك انت كنلقاك كتنبح. واشري. تعب شوية عليك، تعب شويه، تجلس الارض، شرب واحد العويصير، خلطيه ليه بالسكر. تا اش كاين، اش كاين، اش كاين. حنا امك على راسنا وعينينا. عرفتي شكون اللي دار المشاكل ما بين، انا غنزمطهم، شكون اللي دار المشاكل ما بين المراة والام؟ وانا غنخدم على هادشي في اللايفات وغتلقاو عندي الحق. اللي دار المشاكل ما بينك انت وبين امك، قسما بالله تا هو. حيت انا ملي ما كنكونش راجل، العيالات كيقولوا الكلمة ديالهم. اللي دار المشاكل ما بين العدوزه ومرت ولدها ولدك. وانا غنبين لكم على انه هو اللي فيه المشاكل، هو ماشي الام ديالو. حيتاش لو كان دار الدور ديالو تبع ابن بار، ابن بار عباد الله، واش خاصو يخلي مو مرتاحة في دارها ولا يجيب لها وحده يجلسها معاها وتمشكلها؟ ابن بار، عطيوني انا، جاوبوني، واش يخلي مو مرتاحة في دارها ويجي يعطيها داك الشيء اللي خاصها، ولا يجيب وحده تمشكلها في حياتها؟ اقولوا لي. وانتم عارفين على ان الام المغربية بصفة عامة ما كترتاح الا في دارها، وملي كيتزاد عليها الزيت كتمشكل. هذه طبيعتها، طبيعتها ومن حقها. الام المغربية ملي كيتزاد عليها الزيت كتمشكل، كوزينتها كتبغيها بوحدها، فراشها كتبغيه ليها بوحدها، ناموسيتها تبغي لها بوحدها، اسرارها في الدار كتبغيها ليها ولبناتها. c'est normal غتمشكل وغتحضي من وحده جديدة عليها. هذا هو الطبيعي. اش كنديرو حنا؟ انت ما بغيتيش تفاهمي مع امي، انت هي كتقولي بان امي. هادشي كيقولوه هو، كيقولوه هو، ماشي يشمر على كتافو ويمشي يدير شي حاجة ديالو فيها مرتو فيها هو. لا لا، خاصو هو يبين على انه راجل في عز الضعف ديالو، في عز الضعف ديالو انه راجل. انا كيجي واحد كيقول لي انا ما تفاهمتش ليا مع امي، كنقول لي كيفاش ما تفاهمتش لك مع امو؟ كيقول لي انا اسيدي خاص امي اللي تخدم عليها. اي ما اختلفناش، ما اختلفناش، خاص امك اللي تخدم عليها، سير جيب لها خدامه وغتقام لك قل من مرتك. واش شريف، امك خاصها اللي تقابلها، سير جيب لها خدامه وخلصها وغتقام قل من مرتك، قل من مرتك. غنجيبو لك اسيدي خدامه ب 3000 درهم في الشهر، 100 درهم في النهار، مرتك غتقام لك 100 درهم في النهار؟ ما غتقامش لك 100 درهم في النهار. وهاني مع قبك ومرضي مع امك وراضي رب العالمين ومرتاح. هذا هو الصواب. لا، حنا contre خطه، حنا غنتزوجوا بوحده تقبل على المستوى ديالي ونجيبها عند امي تخدم عليها وتخدم عليا وتجلس. ونهار هذيك المراة تقهر، نهار هذيك المراة مسكينه تمشكل في حياتها، انت ما بغيتيش لي امي، وشكون انتيا؟ داركم، وداركم شنو فيها موراها؟ سيري طلقي راسك، انا والله تنعذبك. هذه هضره ديال الرجالة دابا، هذه هضره ديال الرجاله. واش هذه هضره ديال الرجالة ديال واحد نحترموه ونقدروه؟ وجاوبوني يا المالينوات، جاوبوني، واش هذه هضره ديال الرجال؟ واش الدين ديالنا كيقول على ان مرتك من الواجب ديالها تخدم على كتلقاهم نهار الجمعة غاديين هما الاولين وكيقطعوا ال chantier وكيقول الطوموبيله وقف وقف خندوز رانا غادي نصلي. هذوك بوحدهم واحد الماركات غادي، وانت راه انت اللي خاصك تكون مثال حي وتكون قدوة لذاك اللي غادي في ال chantier بالطوموبيل. انت قاطع ماشي من ممر الراجلين وداير فيها فرعون، يعني انت خارج من جامع كتوحي على انك مسموم. وقف الشريف، العقليات متخلفة، فهمتي؟ بنادم مظاهر. نجيك من الاخر، حنا شدينا الحياة وقلبناها. الدور ديال الراجل عطيناه المراة، والدور ديال المراة خادو الراجل. هذه هي الحقيقة المرة اللي خاصو يعرفها اي واحد. وبدينا حنا كنقولوا ما كاينينش الرجالة وانتم كتقولوا ما كاينينش العيالات، حنا كنقولوا ما كاينش العيالات وانتم كتقولوا ما كاينش الرجال. حيتاش قلبنا المنظومة، حيتاش الاعمال ديال المراة ولات كديرهم الراجل، والراجل كيدير المراة الفعايل ديال العيالات. من الاخر يجي واحد يفهمك ويقنعك على انك انت. ما تفاهمتيش ليه مع مو، خاصك تطلقي، وخاصك تطلقي بلا ما تاخدي حقوق ديالك. وانت من اللي باغي ترضي امك، ترضي امك. حنا ما اختلفناش معاك، هي وعلاقتك مع الله كيفاش داير لها الوجهيات. انا كنقول لك وشكون اللي عاوتاني، والناس كيلوموا العدوزه، الناس كيمشيو يلوموا العدوزه. بنات الباشا تصنتوا ليا، ما تبقاوش تمشكلوا مع مرا كبيرة، مع مرا ضربت تماره، مع مرا حاربت باش دير دارها، مع مرا صبرات على جميع انواع اللي ما تقديش تصبري عليهم انت، ودارت دارها وفرشتها وبقات مع راجلها، كملت حتى مول الامانة دا امانته. ما عمرك تلوميها وما عمرك تمشكلي معاها، تمشكلي ولومي راجل حطك في ديك الظروف. ال message ديالي راه واضح، حيتاش اللي راجل ما عمرو كيحط وحده عزيزه على قلبه وكيحترمها في ظروف تخليها تبان ليه ما مزياناش. بركة ما تبقاو تضحكوا على بنات الناس، بركة ما تبقاو تفهموا وتوهموا راسكم على انكم رجال وانتم شميت. اللي شماته ي abandonner ويقول شماته، وانا متاكد على ان بنت الباشا غتزيد بيه لقدام، قسما بالله تتزيد بك. اعطيها القيادة، وانت كتعطيها القيادة في خفاء وكتبقى تباهى قدام عائلتك وقدام الجيران انك راجل، وراه هي اللي مرجلاك. اعترف بانها هي اللي مرجلاك وغتعيش في ال triple ديال داكشي اللي عايش فيه. اعتراف كيخليهم هما يديماريو fois quatre. اعتراف مصيبة كحلة ولينا كنهضروا معاه كيقول لك لا انما هو. راه نعاود لك تبكي، نعاود لك تبكي. انا راه كنقول الواقع. شوفوا، بغى اللي بغى وكره اللي كره، كمال باشا واقع ديال المرأة المغربية اللي باقا كتعيش العذاب. كمال باشا ظاهرة عرة على الشميت، بغى اللي بغى وكره اللي كره. سالات القصة. كمال باشا عرة على الشميت، اللي غالب عليه حجرو كمال باشا ورقو. سالينا. مادام انت عندك مفاهيم ديال الجزارة، سير فتح محل وبدا دير اللحم كفته. ملي كتشوف علاش؟ حيت انا عارفهم وفاهمهم. هو كيشوف مرا طرف ديال اللحم، عارف الدور ديالك انه ينكحك وتولدي وتاكلي وتنعسي. ملي انت باقي كتشوف المراة بحال مكة، سير اخويا دير شي محلابه ولا دير شي جزار بيع فيه اللحم، اهون وتبقى تبان لينا راجل. المراة راه وجود، راه كيان، راه احساس، راه قرار. اشريف انت شكون اللي خول لك انت اصلا تاخذ هذا الشيء؟ شكون اللي خول؟ شكون اللي قالها لك؟ مشى المجتمع الذكوري البدا. عمر قلبك بالله، عمر قلبك بالله. المفاهيم وضاحت وبانت، عندها حق كما انت عندك حق. حنا ما كنهضروش على الارث وما هو ديني، على راسنا الدين على راسنا، ولكن قانون الدنيوي قال الكلمة ديالو اتجاه عمر قلبك بالله. يكون راجل يا abandonner. سالات القصة. اي تعليق؟ هاي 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 هاي. قلت لكم انا اللي كنتحكم، واش قلتها لكم ولا لا؟ قلت لكم انا اللي كنزير وانا اللي كنقص. دابا شتي هاد المظاهرة اللي درت دابا هاد ال live هذا، شوفوا غدا فين غينوضوا عاوتاني المالينوات اللي باغيين يديروا التفاعل في les pages ديالهم. هاو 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 هاو. بغيت نهبط ال rythme، نهبط ال rythme تبقى عندي 1000، نزيد ال rythme اكثر من هكا، نزيد ال rythme. انا اللي كنتحكم في ال live ديالي، يعني ما عمر شي واحد يجي يقول لي ال live هبط. ال live انا اللي كنهبط ونطلع، حيت انا عارف شنو كاين وعارف فين كندوي وعارف علاش باغي ندوي. كاينه شي حاجة يصحاب لك رانا جاي لايح عليها وجاي كنهضر، لا شريف، عارف اش كنصيب وعارف فين كندوي وعارف الامور اللي باغي نعالجها وغتعالج ان شاء الله. ثقتكم فيا، ثقتكم في الله وفيا. حور العين اش كتقول؟ اخت راجلي عيراتني بالكلام الخايب وبغات تخسر ليا وجهي. زيدي طلعي شوف خت راجلها وداك الشيء ديال تا هي باقه. والله شوفوا بنات الباشا، نقول لكم واحد القضية. المشاكل ديال العائلة. كتضيعوا فيها وقت كبير وما غتستافدوا منا والو، انكم تبينوا راسكم مزيانين ولا خايبين. ثقوا بيا، اللي كتشوف فيا دابا وعندها مشاكل مع عائلتها وباغا تبين على انها على صح، مشات في واحد الطريق غتضيع فيها حياتها وعمرها وغتبقى بحالها بحالهم. العائلة يا تكون معاك يا تبعد عليك، العائلة يا تامن بك يا تعطيك اتساع. المشاكل ديال العائلة هي اللي خلات انك ما تزيدش في حياتك مزيان. سالينا، الله يرضي عليكم. المشاكل ديال العائلة خاصها حل، ما كيغضبش الله اكيد. مرتاحة معايا بنت الناس، مرتاح معايا خويا، مرتاحة معايا بنت عمي، مرتاحة معايا بلوستي. تيش من مشاكل راه كتوقع. ولكن ملي كنشوف ان بنادم لا باغي ليا السبه كنعطيه اتساع. ولا لا، حنا ما باغيش نبينوا حنا شكون على الصح وشكون الاقوى، وهي الاقوى وهي اللي عند الصح، واعطيوني اتساع، اعطيوني اتساع، خليني نرتاح. مزيان هادي، عيشوا بهذا المبدا، اعطيني اتساع، نمشي نشد صلايتي ونصلي ونحل القران ونقرا جوج سطوره، اهون من نجي عند واحد بين لي على انني انا حقيقي ولا انا صريح. حتى سيرين على جدك، على جدك الصراحة ديالك. تمريض انت، نضيع انا حياتي ونستريسا في الحياة ديالي ونتمشكل ويطلع عليا النعاس باش نبين لواحد على انني انا مزيان، على انني انا ما كنتش ناوي هكا، كنت ناوي هكا. والتسير تسير تا اخركم غدير عرس وما تعرضش عليا، ولا اخرك تهضر فيا خايب. صافي، هادو هما الامور اللي نتوما. وانت ما تعرضش عليا عرسك غدير فيه البط الوز، غدير فيه 4000 الورده. تسير الحزاق، سير. عائلة حازقه جايين، حنا كنهضروا في الخوال الخاوي فالزعيني تيخليك الفوق يجيو عندك. واش تي بغيتي العائلة؟ واش بغيتي العائلة؟ وعمري يجيبك العائلة ديالك كاملة. واش بغيتي الخوت والحباب والعمام وداك الشيء؟ ركبي وسكني، واللي جا عندك عمري ليه كرشو باش نهار يبغي يدوي يتفكر الشحمه اللي باقا بين سنان. هذه العائلة، تصدعوا كاع راسكم. ضربني البرد. عائلة. راجلي ضربني، راجلي ضربني ظلما بسبب مو. عادي جدا بمزيدي. شتي ليا التعليق على الله دايرك. شوف هاد راجلي ضربني، شتي ليا اللي كتنافقني. اش قالت لي؟ اودي اش غنقول لكم، راجلي ضربني، اجي ضربني ظلما بسبب مو اللي كتنافقني مني كيكون وممنوع شي عيد نمشي لدارنا، كيخاف منها، هي اللي قالت له يكون. الدنيا، الدنيا، الدنيا. عادي دابا الشميت اللي كيشوفو فيا اش كيتسناوني نقول؟ وها صبري، حيت دابا الشماتة باغيك تصبري، هو ماشي راجل وصبريت. يلا دابا في هاد الحالة، هاد السيدة هادي اللي كتقول لك على أنه وضربها على قبل، يلا اش خاصها دير دابا؟ خاصها تخدمي على راسك، تخدمي على راسك وخليه هو مو يتناطح ويتسالخ ويمشي يعض تعضو. نوضي تخدمي على راسك وسمحي في الخرا كامل. وانتي مالهم بغا يثبتوا لك دابا حنا علاش عايشين في هاد الدنيا؟ سؤال واضح، علاش عايشين؟ على قبل الاخرة، على قبل اننا نمشيو للجنة. واش هاد الامر غيخليك غيضمن لك الجنة؟ بقاي معاهم. واش هاد الشيء اللي عايشه فيه انتي غيضمن لك الجنة؟ ها؟ ودابا على الجواب ديالي، السؤال جواب، واش هادشي غيثبت لك، غيضمن لك؟ لا، ما غيضمناش لك. وصافي سالينا. اللي غيضمن لي الجنه، الا كنت غنتعذب في حياتي على قبل انني نمشي لجنة الفردوس، يهون، ماشي مشكل. الناس حاربوا، مشاو في الصحاري في سبيل على انهم يرفعوا رايه الاسلام، تعذبوا، جاعوا. الناس تعذبوا، جاعوا على قبل استقلال الوطن ديالهم، عاشوا في معاناة على قبل راية بلادهم. انت علاش عايشة في المعاناة؟ علاش؟ متى؟ قول لي، اعطيني سبب واحد. اختي راجلي عيراتني بكلام اخت راجلي. اختي انا عيت من هاد اخت راجلي. اخت راجلك سيري تزيدي لامه بشي صابو ولا بشي قابيطه، ولا ضربي ديال امه بشي صنداله، ولا تضرب ديال امك، ولا تنتفك. عصبتوني ولا شي صافي. وسا وحده تسلخ وحده، وها حنا هنينا. شتي تي وحده خاصها تستوحخ وحده، صافي من الاخر. خت واش حتى حنا ناري غنشرب نشرب ريحه. واش تي دابا ما فهمتكمش، انا ما فهمتكم. انت شكون هي خط راجلك؟ شكون هي خط راجلك؟ طلعوا لي ال tension، طلعتوا لي ال tension حق الرب. صافي الهضرة الخاويه اللي ما كنحملش انا هي هادي. بنادم حازق وشاد باغي فخ ما عندهم مني. هضره خاوية اختي، سمحي لي، سمحي لي. واش تعط الله دابا تي مساليه قبك ورا خيطي بيطي ديالكم هي اللي كتخلي مرت اختي تهضر معاك ولا تهضر فيك، وما بقيتوش مكتفين بالمناسبات ونمشيو نسد فمي. ولات كثرة اللقاءات الخاويه، ولات التعاويد الخاوي. راه التعاويد الخاوي هو اللي كيخليك الناس يدسروا عليك، وما تلقاي ما تقولي سدي فمك وما تهضريش، ما تهضريش. والتعاويد الخاوي اللي خرج عليكم، تعاويد الخاوي. كنت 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 شتي فيا انا راسي دارني وكنشرب الدواء والله ما يعرفوا كتشربي الدواء وكيديك الناس. شربي اختي الدواء، تجلسي وسط عائلتك فيهم الهضرة، ديري شي فانيده بحال ما هكا شربيها، وشربي الماء وديري بحال ما هكا، كتشرب داك الدواء كيهدنا. صافي اختي، لقاي حل لراسك اختي، لقاي حل لراسك. هادشي راه كيمرض هادشي، انا راه ما نقدش عليه، ما نقدش عليه. انا كنمشي لدكاله ما بغيتش نشوف البشر، والله ما نعجة كتاكل وفرحان ان نعجة كتاكل. كنشوف انا دجاجه واخا خاسر عليها وفرحان، ما رابحش انا وفرحان مرتاحا، نشم ريحه المازير ديال الغنم ومرتاح. لقاي حل راسك اختي. البشر اش بغا ندير بهم؟ البشر بحال الروز. تم مراد نتوما. سيري اختي، سيري خرجي تي ولادك لشي حديقة ولا شي جرده جلسي فيها فوق الشجر. سيري اختي وليداتك وراجلك وسيري عيشي لي الحياة. الله يرضي عليك اختي، الله يرحم لك الوالد. سيري لقاي حل، سيري اختي تريني، سيري ديري شي تي حيدي من. وحنا دابا غنبقاو نهضروا معاك صاحبينا كنضحكوا عليك. ترى كثرة السلام هي اللي كتجبد المشاكل. سيري اختي ديري شي حاجة، سيري شوفي في البحر جوج كراسة كيتجمعوا، جلسي تي وجلسي يجلس راجلك، سيري تي ولادك قولي خليني قدام البحر انا كنشوف، شوف المواج كتضرب خمام صافي، وتا نعمر الراس ونطلع لداري ندير الواجب ديالي ونتكا نستنط لعظامي ونصلايتي والله يعوين. صافي عافاك الدنيا، عافاك. نعاود لك تبكي، تعلمي تعيشي. راجلي رجل اعمال ولا تام بوم. راجلي رجل اعمال ورومانسي، ولكن كيقول لي ما تدخليش في القرارات ديالي، ما تدخليش في القرارات ديالي، وانه الدور ديالي هو الرعاية. والله تا راجلك فاهم الحياة، ولكن للأسف واخد بومة. راجلك الدور ديال الرجل والذكر دايرو قاد بيه وعدو زيد نغزة. بغى دورك كأنثى، رعاية ليه ولوليداتو والبيت، تقدي ديري هادشي؟ اهلا القرارات اشريفيه. واش حنا دابا في نظرك حنا محتاجين؟ دابا هو محتاج، هو اللي غيدير معاه القرارات اللي تيش من قرارات كتهضري عليها اختي؟ والله يا اختي شوفي نقول لك واحد القضيه، اقسم بالله الا غادا في واحد الاتجاه غيخلي راجلك يمشي يشوف شي، فهمتي، وغادي يأدي معاك الواجب ديالو تا هو. يلا دوري شويه شويه، تقاعدي ليا شوية ودوري ليا بالحاله، حيت الراجل عندك راه راجل ديال بصح، وتحية ليه وسير الله يسهل عليك. بابا بغيت نبدل المدينه، واخا مشيت انا راجلي بدا يخوني، يلا بدا اييه، خليتو خليت ليه ولادو، ودابا عايش الحياة في راحة في اوروبا، خدمت مع على راسي ودابا عايشه الحياة في اوروبا، خدمت على راسي. وشوفي حنا ديما كنديرو ردة فعل مع الشريك الحياة، فهمتي، باش يتراجع على هداك الشيء اللي كيدير، ولكن الهدف ديال بنتي انا والغاية انها تكمل مع حبيب القلب، فهمتي يا استاذه؟ دابا المديرة انت درتي واحد الحاجة اللي غتخليه هو يترون في حياته، ياك؟ الا دار خطوة تجاهك بانه قدم واحد الاعتذار وعرف بالذنب ديالو، نفتحوا صفحة جديدة وما غنلقاوش احسن من واحد بدينا معاه الحياه. انا كنأكد لك ما عمرك غتلقاي واحد كاين، فهمتي، ولكن مادام كاينين الوليدات وانما هو وهذا، والله ما نبداو صفحة مع وحدين واحد كنعرفوه وكيعرفنا. وتحية لك اختي، وراه هادشي اللي كنقولو اختي، ولكن مع من تهضري نعاود لك تبكي. قال لي وليد كاين اللي هز التليفون ديال مرتو وبلوكاني، ولكن les pages ديال الفيسبوك ويوتيوب و les pages اللي في تيك توك دايرين المهمة ديالهم، فهمتي. تحية لهم من هذا المنبر. عافاك عافاك، الراجل ديما غير تيشد congé تيبغي يمشي لدارهم وما كيبغي لا نسافرو لا والو، وهاد المرة ما بغيتش نمشي وقطع الهضرة. دابا نقولك واحد القضية، المديرة العامة تصنتي ليا، حنا ماشي كل عام كنديرو شي حاجة، فهمتي، يجي واحد العام في الأعوام نقررو شي حاجة، أنا كنأكد لك 90% على أن الراجل غيرفضها، فهمتي. حنا كنديرو حاجة بحاجة، مثلا اوكا باش تقولي لي ما نمشيش هاد العام بزاف عليا، تقولي شوف الله يخليك كنجلسوا اسبوع، غير واحد اليومين في هذاك الاسبوع نمشيو لشي بلاصة اخرى، راك انت عارف كل عام كذا، فهمتي. فتحتي واحد القوس اللي يخليه حتى هو، فهمتي، يقول ما كاين باس، كاين ديما كندير لك خاطرك وكنطلعك الفوق باش تدي ليا حتى انا خاطري. دابا الاستاذة يلا عيدي النظر وشي ليلة، فهمتي، شي طويجين يكون مدغمر وانتي تما باش يقر ومورا القران قولي شوف انا راه ماشي رفضت، انا راه نمشي معاك لجهنم، غير بغينا واحد اليومين نمشيو لشي بلاصة جديدة نستكشفوا فيها، نشوفوا حياة كذا، انما هو والله يسر لك اختي بلاتي هي احسن. ها بشوية ها بشوية، الراجل ما كيبغيش العكاس، عرفتيش عليه؟ الراجل ما تغوتيش عليه، ما تغوتيش عليه وما تجاحديش معاه، حيت ملي كديري هاد الامرين بجوج هو كينسى الموضوع علاش هو كيهضر معاك، واخا يكون عندك فيه الحق، هو كيبان ليه قدامه على ان رجولته هبطت الارض، يعني خاصو يرجعها في المكانة ديالو، واخا تكوني على حق حتى واحد ما معاك. صافي يلا بلاتي هي احسن. بابا تخطبت لواحد ميسور، ولكن خدمته كتخليه ديما برا، كيكون في الدار غير شي 3 ايام. اختي في الزواج كنشوفوا اشنو ناقصنا، ناقصك فلوس تي ولا راجل حداك اللي ناقصك تقلبي عليه. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ دابا انت الا كانوا ناقصينك فلوس، حيت انا بالنسبة ليا ميسور، ملي كتجي عندي وحده كتقول لي بابا كمال انا واخده واحد ميسور، ميسور خاصك تكوني مستافده من ان هاد الفلوس عنده، فهمتي؟ مستافده، ماشي بالضروري يكتب لك شي حاجة، لا، ان عندك دارك محترمه، فهمتي؟ عندك واحد قرارات حتى كتاخديها بعض المرات انك ديري شي حوايج تساعديه بها، هذا هو الميسور. ما تجي كتقولي انا ميسور غيسكنني عادي وهو كي وما معاياش، وانما هو انا كيبان لي هادشي صداع الراس، فهمتي؟ حيت نتيا لو كان، حيت انا المراة كنعرف المراة انا ما غالبيناش الفلوس، انا العيالات اللي كنعرفهم فحلات لو كان بغات الفلوس غتجيب الفلوس، فهمتي؟ ومشي بالضرورة تغضب الله فيما يرضي الله تعالى، حيت لا حطينا حنا محل تجاري حطينا فيه امراة غادي تبيع وتشري احسن من راجل، فهمتي؟ هادشي حنا عارفينه بلا ما نختلفوا فيه. دابا الاستاذة 3 ايام شوفي فاش غيجيك في الشهر، واش انت هادشي كافيك؟ واش انت كتشوفي على انك انت تقدي تعيشي حياة بحال ما هكا؟ كنتي تقدي الله يسهلك، ما كنتيش تقدي بعدي من الصداع اختي. راه بعض المرات الفلوس مهمة ولكن ماشي هي كلشي، مهمة الفلوس، ولكن الا كان معاك راجل وشوية الفلوس غتحسي بالحياة، اقسم بالله. الله يسهل عليك اختي. انت يا كلك. لا.